ايش قد يوميا ربحك؟ والله اطلع 6 7. 6000 7000. إيه. برهومي افتحني. الله هو ما يقصر وياي، من ورا يحطهم من قدام يحطهم. مو خوش. احنا يعني طبعا احنا يعني ندعو الاخوان المرور، الاخ لو يحطون له من ورا لو من قدام. انا جاني هسه مقدم عمر. إيه. الرجال حط لي من ورا وسكت، بعد ابد ما حط لي انا هي. توج بالخارج. يعني وين بالخارج مثلا؟ بالمانيا. لا، يعني انت هسه من تروح لالمانيا إيه. تقتنع بيك الالمانية تزوجك؟ هذا الواجب لازم تقوم به، كل مدرس لازم يقوم به. هم زين لقيت ابو تاكسي ياخذني، شوفوا راح اصعد بالتاكسي. قلت تاخذ هواي؟ بعد ما قال لي، قلت له هواي، ايش قد تاخذ هواي؟ بعد ما قال لي ايش قد. اسمع لك، تاج راسك اني. تاج راسي بس انه عالي انا عارف. شنو كشواني؟ جاوبيني، ليش ما تحكين؟ جاوبي. انا لازم اقول لك على شيء مهم. ما اريد اسمع ولا كلمة. وقت رب العالمين هيجي ايش حكيت انا؟ والله العظيم قلت له يلا يا ابو الحسنين. شايل طلق بالروح ما اريد اثوره، شايل طلق بالروح ما اريد اثوره، عندك محنة منين يا كريستيانو رايد منه 5 ملايين دين، تريد اعمر طابق الثاني اخوي.